Bonjour les amis, j'espère vous allez bien. ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا bien. اليوم راني خرجت شوية نحوس، voilà، راني خرجت شوية نحوس. راني نشوف les canaris صغار هكايا. اليوم c'est le week-end، voilà، الناس قاع راهم خارجين. اليوم قعدت في الدار، انا قلت واش ندير؟ قلت هيا نخرج شوية على روحي. D'accord خوتي، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا بخير. انا اليوم محتوى تاعي هذا هو، ان شاء الله يعجبكم المنظر. D'accord خوتي، الناس قاع راهم يمشيو شويه، بصح كاينه الاخرى هنايا انا ما نقدر لهاش، ناموس. Bonjour madame، bonjour. كاين ناموس هنايا، انا ما نقدرلوش، والله ما نقدر له. كاين ناموس، voilà. كاين les bateaux خاوتي اللي يديو يحوسوا، لقيتهم دروك 10 euros. قلت لهم la prochaine ان شاء الله، خطره اخرى، خطره اخرى ان شاء الله نجي. غير بالاثنين ما يدير، بالحد ولا ما يديروش، هذا ما كان. Voilà، les canaris راهم لهيكا، راهم بعد هادو صغار، les canaris راهم. Je sais pas الا بانو ولا لا لا ولا على باليش. هاني درت شوية الاخر، على باليش الا بانو، راهم كاع لهيك. كاع خارجين يحوسوا. لا، اللي عنده l'allergie ما يجيش كاع لهنا. بابا بابا بابا، والله خوتي non يما اللي في déjà كلاني. انا نروح ندير numéro تاع هذاك ال bateau، هنا يجيو يحوسوا كاع، voilà، يقعدوا هنايا. دوك انا نرجع، راني وريت لكم شوية خاوتي، ان شاء الله يعجبكم.